سالم ابو اخته، تمن نفسة اشرار، كلاشينكوف، الباشا تلميذ، المش مهندس حسن. كل الافلام دي من بطولة نجم حلقة النهارده، صاحب المسلسلات المبتكرة والمبدعة والافكار المختلفة. بس هل فعلا محمد رجب ما بقاش يمثل غير دور الحلنجي؟ وعلى فكرة محمد رجب مش بس ممثل، ده كمان مساعد مخرج، وليه اعمال معروفة شارك فيها كمساعد مخرج. يعني مثلا عمل لايك، اشترك في القناة، كتب كومنت وبيقول لي فيه رأيه. ومش بس كده، ده كمان بيتابع صفحة الفيس بتاعة القناة وصفحتي على الانستجرام. فكرني اقول لك كده على طول، سنة بعت الانترو يا عم عيب. انا اصلا ممكن اروح على سينما دوت كوم واعرف وما تزيدش انا بتفرج عشان ارضيك اصلا. طيب ماشي، عشان كده ما تيجي نعمل كشف حساب لمحمد رجب، وده هيبقى اسم السلسلة، كشف حساب. تصلي على اشرف الخلق ويلا بينا. الفنان محمد رجب، او في مقولة اخرى المهندس محمد رجب، وده لانه مهندس ديكور وكان نفسه انه يمثل، وجاله شغل في مدينة الانتاج الاعلامي. فهو شاف ان ده فرصة انه يقرب من المجال اللي هو بيحبه. فهو لقى في مرة ان في كومبارسات كتير ماشيين، فحط نفسه فيهم بعد ما خلص شغله. كان نوع من انواع الفرصة، وكان دوره انه يتعجب ويقول قال لي هتتعجب. فهو لما قعد يتمرن عليها بقى بقه قفش. فقال للمخرج لا انا عايز اعيد عشان ما طلعتش. فالمخرج زعق له وكان هيطرده، فبيعتذر للمخرج ويكمل تصوير. المفروض المشهد ده واحد بيغمى عليه، فهو بنوع من انواع المنطق قال لا حول الله يا رب. ونزلت كده يا عم يا حاج محمد يا ابن الراجل كبير، حد يخش على الراجل يقول له لا حول ولا قوه الا بالله. وفضلت اتشقلب في الكلام كده لغايه ما جه المخرج اتفرج عليا كده عجبه. قال لي انت اللي بتعمله ده؟ قلت له هو ده المنطق، راجل هيموت مش هينفع اقف جنبه واعمل له واسكت. ها قال لي طلعوه بره، فطلعت بره برضه. فالمخرج قال له انت بتعمل ايه؟ قال له ده منطق، خلي بالك قوي من الحته دي عشان هنعوزها قدام. وبيطرد من الفيلم وبيرجع يكمل شغله عادي، لحد ما في مره واحده صديقته ستايلست هو ساعدها في الشغل بتعرفه على الاستاذ يوسف شاهين، وبيتقدموا ليه. وفعلا يوسف شاهين بياخده معاه في فيلم المصير، وانا ده اول دور يبان فيه محمد رجب. بس الفكره انه هيسيب شغله وهيطلع فيزا وهيسافر سوريا مخصوص عشان بس يتضرب بالقلم. فمحمد رجب من الممثلين اللي يحيروا يقول لك انا ابتديت بمشهد صغير وابتدى بقلم الصراحه، وبعديها اشتغل مساعد مخرج تقريبا مع يوسف شاهين. وهنا الترتيب مش بنسبه 100% عشان اكون صريح معاكم، بس اشتغل مساعد مخرج مع اكتر من مخرج تاني زي الاستاذ خالد يوسف والمخرج طارق العريان. والاعمال اللي ساعد في اخراجها هو فيلم السلم والتعبان اخراج طارق العريان، وقدس هترجع لينا، اللهم ارفع عن اخواننا المستضعفين في غزه والسودان. وبعديها بيفقد الشغف في موضوع التمثيل ده بعد ما اشتغل اكتر من 8 سنين مساعد مخرج ده على حسب كلامه، واخد قرار بالسفر لحد ما الاستاذ انس الدغيدي بيكلمه عشان يمثل في فيلم مذكرات مراهقه. وهو رفض وكان عايز يشتغل مساعد مخرج عشان يجمع فلوس للسفر. وبعد ما رفض كتير بتوافق انه يبقى مساعد مخرج، ولكن في التصوير بتزعق له وبتجبره انه يمثل. ومن هنا بدأ محمد رجب انه يبقى ادواره كبيره شويه. وبعديها بقى ماسك دور الشرير في معظم الافلام اللي بعد كده اللي طلع فيها دور تاني، زي ازاي تخلت بنات تحبك وفيلم حراميه في كي جي 2 والفيلم العبثي كان يوم حبك. ولكن اكتر دور فضل مميز معاه هو دور طارق كابو في فيلم الباشا تلميذ، والدور ده من الادوار اللي عاشت مع رجب. وبعديها بيعمل ملاك اسكندريه واللي كان دور مميز فيه برضه. لكن في فيلم بقى انا بستغرب ان هو عمله الصراحه ومش بحس دايما بظهوره فيه، مش عشان الفيلم وحش ولكن عشان ظهوره كان قليل او كان كلامه قليل في الفيلم. هو فيلم حماده يلعب، والاغنيه الشهيره طبعا بتاعت الفيلم ولا بالعيون ولا بالكلام الحب والاشواق. معلش استحملوا مواهب الدفينه دي فتره. وبعديها بسنة بينزل أول بطولة مطلقة ليه وهو فيلم تمن دستة أشرار، الفيلم اللي نجح جدا ساعة لما نزل ودور مايو. ومن هنا بدأ مسيرة محمد رجب النجم الأول. وبيعمل بعديها أكتر فيلم أنا بحبه وهو فيلم كلاشينكوف. الفيلم ده أداء رجب التمثيلي فيه كان في قمة العظمة، ودور طاهر أبو دقة العبقري. أنا بعشق الفيلم ده وليه معايا ذكريات كتير. وطبعا أغنية الأستاذ آدم تاني انت ما بتحرمش. لا. طب يا لجنة الحيوان اللي كان معانا من شوية نفسي اشوف نفسي في عينيك ان انا صعبان عليك واللي فات من عمري معاك واتولدت انا بين ايديك. لا اسف على بشاعة الصوت ولكن عديها. وده بيعمل فيلم المش مهندس حسن، والفيلم ده انا ما بحبوش خالص الصراحه، وفيلم محترم ولا ربع. والافلام دي بالنسبه لي مش كويسه جدا. وكان عامل مسلسل في النص ادهم الشرقاوي واللي كان عاجب ناس كتير. وركز هنا ده اول مسلسل بطولته، وبتيجي الثوره وبيقعد 3 سنين من غير اعمال لحد فيلم الحفله. وبص بقى انا بشوف ان رجب في الفيلم ده كان اكتر دور مميز فيهم. وانا هنا بكلمك عن فيلم بطوله جماعيه، احمد عز، تامر هجرس، وروبي، جمانة مراد، ومحمد رجب. وبيعمل بعديها فيلم سالم وبخته. من هنا ابتدت المسيره تميل للاسفل شويه. الفيلم نجح من ناحيه الايرادات بالنسبه لتكلفه انتاجه،
وفعلا هو كان عامل الدور حلو جدا، بس انا دايما بشوف الفيلم كتابيا واخراجيا ضعيف جدا، لكن الفيلم يعتبر نجح، بس انا مش هعلق عليه دلوقتي. وبعديها بيعمل اكتر فيلم كرنجي وبكرهه في الحياه، وهو الخلبوس. انا بكره الفيلم ده قوي ووحش جدا وملزق قوي. وبعديها بيعمل صابر جوجل، واللي هو من مؤلفينه بالمناسبه. ايه ده، انت مش هتكمل كلام عن الخلبوس؟ بص انا مش هتكلم عن الخلبوس تاني خلاص، انا بجد قرفت منه، انا هكمل بعدين. برضه بحس ان الفيلم ده بتاع صابر جوجل بدايه ان البطل لازم يبقى حلنجي او فهلاوي بيعرف يعمل كل حاجه، من اول سينما بوخته وصابر جوجل. وبعديها بيعمل فيلم بيكيا، واللي بينزل قفيش بس بسبب ان حصل مشاكل مع السبكي عشان فيلم تاني كان نازل السنه دي لمحمد رمضان من انتاج السبكي برضه، ده حسب كلام الفنان محمد رجب. وان الفيلم ما نزلش عشان ابن السبكي كان في الفيلم بتاع رمضان وحوارات كتير كده. وبيقعد سنه بعديها من غير اعمال خالص، وتقريبا ده اخر فيلم لمحمد رجب. بعديها بيرجع تاني بعمل درامي ليه، وهو علامه استفهام. واحقاقا للحق انا ما شفتش المسلسل ده خالص، لكن الناس اللي شافته قالوا انه كويس. وبعديها بسنه بيعمل مسلسل ضربة معلم، اللي برضه كان فيه نوع من انواع الفهلوه، والاخ الكبير والمشوار الونش، كمان بيطلع كام دور شرف زي ادواره في الاختيار والحشاشين، لحد كارثه الحلنجي. بص بقى انا كل ده ساكت، اقول لك ان المسلسلات بتاعته الصراحه كنتش حاببها قوي بس تتبلع، بس انا ضد فكره الفهلوه في الافلام والمسلسلات جدا، وبعدها له كتير لان انا بحب محمد رجب. لكن انت عامل لي مسلسل اسمه اصلا الحلنجي، يعني الفهلوه وش كده، يعني القبول من غير ما الناس تشوفك، يعني اللي بيفهم في كل حاجه ومش محتاج يفهم اي حاجه. لا لا والف لا. وكمان يا استاذ رجب، انت في بدايتك اتكلمت بلغه المنطق، ان الراجل بيغمى عليه فطبيعه تتخض، لكن مش منطق ان يبقى في انسان بيفهم في كل حاجه من غير دراسه او وعي تبين لي حتى من طفولته هو ايه اللي حصل له عشان يبقى كده. مثلا هتقول لي طب ما الراجل بيجي له اعمال يرفض الاعمال دي؟ اللي قعدك سنتين من غير اعمال يبقى رجوعك الحول حلنجي. اللي بيفرق نجم عن نجم هو ان تنقيه الادوار لايقه عليه. عندك حد زي كريم عبد العزيز نفس جيله، مفيش عمل ليه الا هو يبقى من افضل ان ما كانش الافضل من اللي قبله. لكن اللي خلى رجب محشور في دور الحلنجي هو اللي نقى نفسه دور اول فتره كبيره، وبعد كده لما ابتدت الافلام تقع رفض انه يبقى دور تاني، وبقى شايف نفسه فعلا الباتشينو العرب. وانا نفسي افهم مين اللي قال اللقب ده، ولا انا شايف ان اللقب ده حرام يجي على اي حد من الجيل ده. عندنا مثلا استاذ نور الشريف، عادل امام، احمد زكي، محمود عبد العزيز، محمود ياسين، ويبقى الاستاذ الكبير مع احترامي ليه جدا محمد رجب هو الباتشينو العرب. اعتقد ان هو نفسه مش هيوافق بحاجه زي كده ابدا. وكمان فكره انك تبقى ممثل دور تاني دي مش عيب خالص. عندك حد زي الاستاذ الكبير فتحي عبد الوهاب. فتحي عبد الوهاب عمل زيك برضه افلام بطوله اولى وكان بيطلع نجم اول، وفي نفس الوقت بيعمل اعمال دور تاني، لكن الاشادات عليه ما بتخلص اذا كان في دوره في الحشاشين او اعمال تانية. وكمان مش عشان انت بتمثل حلو يبقى العمل كله ناجح. بمعنى هقول لك ان الاستاذ محمد رياض طلع من كام يوم في البودكاست بتاع ابراهيم فايق ورايق، وقال لك ان هو ساعات كتير النجم بيقلل اجره عشان العمل يبقى فيه ممثلين تقال يشيلوا معاه المسلسل او الفيلم، عشان هو لو كان مين في قدراته التمثيليه مش هيشيل العمل لوحده. اعمال الفنان محمد رجب اللي في الاول كان فيها العامل ده، وانا هنا مش قصدي الاجر، انا قصدي الكاست بتاعه. يعني عندك ضمن دستة اشرار في ياسمين عبد العزيز وخالد صالح العظيم ولطفي لبيب وكلاشينكوف، كان في صلاح عبد الله وغادة عادل ودره وناس تانية برضه. لكن اخر كان فيلم تلاقي مع احترامي للكاست بتاعه في اي فيلم تاني او اي عمل تاني ناس لا تصلح انها تبقى ادوار تانية معاه او هي اللي شايله الفيلم. والفكره انه لما طلع في برنامج زي حفله 11 قال طالما انا بعرف اغطي الفيلم بتاعي يبقى كده انا ناجح. هو الصراحه معاك حق، لكن لما يبقى تكلفه الفيلم مثلا 5-6 مليون والفيلم يجيب 10 او 11 مليون، ويبقى باقي الافلام كلها معديه ل 20 و30 مليون، فده بيقلل منك كممثل قدام الجمهور، لان الجمهور ملوش دعوه بالتكلفه الانتاجيه، هو ليه دعوه بالعمل ككل. الفكره ان محمد رجب كممثل هو فعلا ممثل تقيل جدا ولا يقل موهبة عن أبناء جيله، ولكن فكرة إنه رافض يبقى دور تاني دي حبساه في أدوار معينة وأفلام معينة ومسلسلات معينة. فارت الأستاذ محمد رجب يبتدي ينقي الأعمال اللي تليق بموهبته وقدراته كممثل، وإن نبتدي نشوف الأعمال اللي كانت تشابه أدواره القديمة. وبس دي كانت حلقة من سلسلة كشف حساب، أتمنى كل حلقة عجبتكم. متنسوش تعملوا لايك، تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس يوصلكم كل جديد، وتعملوا فولو على صفحتنا الانستجرام وصفحة الفيس بتاعت القناة واللي هتلاقيهم تحت في الديسكريبشن. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. dun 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 dun